بتعرفوا شو هي أول نوتة موسيقية مكتوبة بالعالم؟ نوتة نيغال أو زوجة إله القمر، انكتبت قبل 3400 سنة وموجودة بسوريا. المقطوعة الموسيقية الأولى بالعالم مكتوبة بأحرف مسمارية على لوح من طين وموجودة برأس شمرة بمدينة اللاذقية. هالمعزوفة قلبت كل الموازين وأثبتت للعالم إنه السوريين هن أصحاب أول تأليف موسيقي قبل اليونانيين. وفي بعض الفنانين والموسيقيين أعادوا إحياء هي المقطوعة وقدموها على أهم المسارح بالعالم. خبروني، كنتوا بتعرفوا هالمعلومة من قبل؟ ما تنسوا تشاركوا الفيديو لحتى يوصل لأكبر عدد ممكن من الناس. باي.